السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سأتابع معكم موضوع السبلنت في ضمن المانجمنت للبراكسيزم. مثل ما اتفقنا، رح أحاول أخلي الفيديو قصير. طبعا أحكي كل مرة عن فقرة تتعلق بسبلنت حتى ما يكون الفيديو طويل ويسهل تحميله ويسهل الاستماع له. وطبعا بنتابع بالسلسلة بعد منها. طبعا احنا حكينا عن براكسيزم بالمرة الماضية، وحكينا على البوتنشال predisposing factors وكيف ممكن يكون البراكسيزم تشالنج مثل ما قلنا لطبيب الأسنان في البراكتس، لأنه مثل ما قلنا هو اتفقنا هو centrally regulated. نحن بدنا نتذكر بس شيء مهم، انه براكسيزم لما نقول نحن بدنا manage براكسيزم ما بنقول treat براكسيزم، لانه we never can cure براكسيزم. نحن بنحاول نقلل من المشاكل اللي ممكن تصير على مستوى الأسنان والماستيكاتوري سيستم بشكل عام باستخدام السبلنتس اللي هي جبائر. لكن بس حابب لكم شيء، انه يعني never ever انت تقول للبيشنت انه انا حاعطيك مثلا هالسبلنت هي والجبيره هي وهي حتحل لك المشكله. شوفوا، نحن كلنا بنعرف انه بالطب وطب الاسنان ما في شيء اسمه 100% success rate، ما في شيء اسمه 100% نجاح باي معالجه مهما كانت evidence based ومهما كان معمول عليها ريسيرش. دائما في عندنا نسبه من البيشنتس ما بتستجيب، يعني هي لازم نكون ناخذينها بعين الاعتبار. واللي بيشتغل بالممارسه فتره طويله يعني بيعرف تماما انه هالشيء هذا واقع. يعني انت ممكن تعمل للبيشنت سبلنت من احسن ما يكون. خلينا نحكي على نطاق مثلا المانجمنت للبراكسيزم او ماي فيشل بين، هلا بحكي لكم عنه بدقيقتين. ومعموله بشكل ممتاز، ونفس الخطوات اللي انت عملتها للبيشنت A او وشو استفاد منها البيشنت B ما استفاد منها نهائيا. في عندنا نسبه دائما ما بتستفيد، يعني عندنا حوالي 20% حسب الابحاث ما بتستفيد من الجبائر وحتى من المعالجات الثانيه، وبضل في عندنا مشكله underlying problem نحن we have to deal with it. نحن عم نحكي دائما انه نحن هذا السبلنت هي treatment option، ما هي الاونلي اوبشن. هي لازم ناخذها بعين الاعتبار. ومعالجه يعني تي ام دي بروبلمز بشكل عام، ومعالجه او تدبير الصرير اللي احنا ما بنعتبره تي ام دي طبعا مثل ما قلنا، بتعتمد على انه نجرب الاوبشنز اللي هي ريفرسبل، اللي هي ردوده، اللي هي ما بتعمل اي مشاكل اذا ما نجحت، ونسبه النجاح بمعظم الناس كويسه. فنحن بنعتمد سبلنت كوسيله ممكن تفيد البيشنت. يعني هلا ممكن واحد يكتب لي دكتور والله انا بستخدم هالسبلنت هاي كثير وفي مريض ما استجاب ابدا، هذا طبيعي. مثلا انا حطيت سبلنت الي بيقول لي ومثلا وانا ما استفدت، ممكن جدا يكون هذا الشيء طبيعي. احنا عم نحكي عن نسبه كبيره من الشفاء طبعا، وفي نسبه معينه ما بتستجيب. بس حابب اذكركم، هعمل شير سكرين لبعض السلايدز لحتى تكون الامور اوضح. نحط لكم السلايدز. بذكركم بشيء اسمه سبلنت ثيرابي، يعني المعالجه بالسبلنت. كلمة سبلنت لا تعني أبدا جبيرة شكل واحد. يعني بعض الأطباء بيعتقدوا إنه كلمة سبلنت بتعني هي سوفت بايت جارد، وإحنا حكينا عن السوفت بايت جارد المرة الماضية، وقلنا إنه ممكن تكون فيرست لاين أوف تريتمنت، بس إنه كمان إنه في بعض البيشنتس ممكن تعمل مشكلة أسوأ، وحكينا ليش. الجبائر أشكال. يعني نحن المانجمنت للتي ام دي بيشنت بشكل عام، خلينا نحكي على تي ام دي بيشنت، ليش صعبة؟ لأنه كل بيشنت بيختلف عن الثاني، والجبيره اللي ممكن تحطها انت لديسوردر معين كمان تختلف عن الجبيره ممكن تحطها لديسوردر ثاني. راح اعطيكم مثال عشان يكون الكلام اوضح. يعني انت لو عملت مثلا دايجنوسيس لمريض عنده anterior disc displacement with reduction، يعني عنده انزياح قرص ردود، اذا عملت له هاي الجبيره اللي موجوده هون شايفينها بالصوره، هي عم اشر عليها، اللي اسمها anterior repositioning splint ARPS، ممكن تفيد المريض في بعض الحالات مو كلها. لكن اذا عملت له stabilization splint، مثلا السبلنت اللي هي ميشيغان سبلنت احنا نحكي عنها اليوم، ممكن ما يستفيد منها ابدا، وممكن sometimes it will make it worse. فنحن بدنا دائما ناكد على موضوع الدايجنوستس يكون صح. هذا بنحكي عنه بموضوع ثاني مختلف، لانه هذا لحاله عباره عن يعني ويبينارز. نحن اليوم عم نحكي على انه نحن نستخدم جبيره اسمها stabilization splint اللي هي هون. بس هذكركم بالانديكيشنز، بالاستطبابات تبعها. stabilization splint هي حكينا بالتفصيل بعد شوي، بس هي تستطب في حالات التي ام دي of myogenic origin، يعني حالات temporal mandibular disorders
اللي هي لها علاقه بالمسلز مينلي. ليش؟ لانه هي الجبيره موجهه باتجاه المسل، targeting the masticatory muscles ورح نحكي عنها. اذا كان في عندنا حالات of arthrogenous origin، يعني المشكله مو بالمسلز، المشكله في الديسك نفسه، يعني الديسك out of place، الجبيره هاي في معظم الحالات ما بتنفع في جبيره ثانيه لنعيد توضع الديسك في مكانه، بنسميها anterior position splint. خلينا هلا من هالمواضيع الثانيه ونركز على موضوع stabilization splint. اذا stabilization splint تستطب في حاله TMD of myogenous origin. والانديكيشن الثاني اللي هو موضوع السيمينار اليوم هو انه نستخدمها ضمن المانجمنت اوف براكسيزم. مانجمنت اوف براكسيزم مو تريتمنت، انا باكد على شيء كذا مره. ليش؟ لانه نحن الغايه منا هون ما والله انه ننهي البراكسيزم، ما احنا ننهي البراكسيزم وهو سنتري ريجوليتد مثل ما حكينا. نحن بدنا اول شيء نحمي الاسنان، نقلل من التوث وير اللي عم يصير نتيجه البراكسيزم في معظم الحالات. والشغله الثانيه انه نحاول نعمل شيء اسمه دي بروجرامينج اوف ذا ماسلز، عمليه اعاده برمجه العضلات لتكون في وضعيه مريحه بحد ذاتها بتساعد على reduction of the bruxism itself. ولذلك احنا نحكي عنها ضمن المانجمنت اوف bruxism. بس لأكد على أمور تتعلق بالستيبلايزيشن سبلنت، لأنه شفت بحقل التعليقات في بعض الأسئلة من زملائي الكرام حول أنه دكتور أنت قلت رح نستخدم ستيبلايزيشن سبلنت في العلاقة المركزية، نحن بنستخدمها يعني نحطها بالإطباق المركزي بالآي سي بي وهيك، وفي ناس قالوا لي أنه هي كيف شكلها رح يكون هيك. رح أجاوب على الأسئلة هي ضمن هالمحاضرة هي. أول شيء stabilization splint هي موصوفة بالليترشر من زمان، من يعني من الستينات وقبل. هي أول ما طلعت كانت تسمى ميشيغان سبلنت، لأنه بمكان اللي هي introduced فيه ميشيغان سبلنت. وكانت ميشيغان سبلنت هي بيعتبروها upper، بس تنحط على الماكسيلا، على upper teeth، يعني ما تنحط على المانديبلر teeth أو اللور teeth. بعدين شافوا هن صراحة إنه هي ما في فرق تحط على الأبر واللور، لذلك مشان يحافظوا على المصطلح إنه ميشيغان سبلنت الأبر سموها ستيبلايزيشن سبلنت سواء أبر أو لور، رح أحكي عنه هلا بعد دقيقتين. ستيبلايزيشن سبلنت مثل ما تكون شايفين هي مو بايت رايزنج ابلاينس، مو هي صفيحه رفع عضه مثل ما الناس تعتقد انه انا ارفع العضه بس بشكل بالاطباق المركزي. هي المشكله اذا عملتها كصفيحه رفع عضه، اول شيء ما اسمها ستيبلايزيشن سبلنت، ثاني شيء ممكن تعمل تعب في المسلز اكثر ما تفيدنا. ستيبلايزيشن سبلنت هي عباره عن اول شيء فول اكريليك مثل ما شايفين، جبيره ملسه، شايفين هون في عليها نقط وفي عليها خطوط، هون هي الجايدنس، هذا بعد ما انشغل عليها بالبيشنتس ماوث. هي بالمرحله النهائيه، هي لما بنعطيها للمريض قال له يلا بلش استخدمها هلا، ابدا استخدمها هلا. اوكي، نحن اول شيء لازم نعرفه انه هي جبيره بالممارسه الحاليه ابر او لور. هلا شو اللي بيحدد لنا ابر او لور؟ طبعا في ناس ترتاح بتقول لك انا بحط على اسناني التحتانيه اسهل وهيك، ممكن يكون رغبه المريض احيانا هو عنده خبره بجبيره قديمه او هيك، لكن هي عاده بتنحط على الفك اللي فيه اقل عدد من الاسنان. اقل عدد من الاسنان، ليش؟ لحتى نحن بدنا مقابله الاسنان المقابله تكون اكثر عدد من الاسنان عم تطبق على الجبيره. كيف يعني؟ انا لو عندي ابر واللور عند البيشنت عنده تحت مثلا 4 missing units، 4 اسنان مقلوعين او موجودين، وفوق عنده كامل، انا بحطها على تحت. ليش؟ لحتى استفيد من كامل الاسنان اللي فوق تطبق عليها لحتى تعمل توازن بالبايت اكثر. هذا الريكومنديشن. تمام. ميشيغان سبلنت موصوفه مثل ما قلت لكم، هي الارتكل في 1994 باي رامفورد اند ارش، من احسن اللي كتبوا في الاوكلوجن، عم يحكوا عن ارتكل ريفيزيتنج ويحكوا عنها شو هي وريفلكشنز اون ات، موجوده في الليترشر من يعني من زمن. هي جبيره الميزه فيها انه هي بتحط الجو بالسنتريك ريليشن اوكلوجن. هلا في سؤال كان من احد الزملاء انه طيب دكتور مو وضع الراحه هو يعني ار في دي هو الافضل وضع يعني للفك؟ لا مو افضل وضع. ليش؟ الجبيره هي بتحط الجو بوضعيه في شغلتين بتتحقق فيها. اول شيء بتعطي شيء اسمه centric relation occlusion، يعني هي موجوده بالسنتريك ريليشن. شو فائده السنتريك ريليشن؟ اول شيء فائده السنتريك ريليشن انه بتكون المسلز فيها في the most relaxed least strained position. طيب شو الفرق عن وضعيه الار في دي هي المريحه؟ انه هون مو بس المسلز بتكون مرتاحه، بتكون الكوندايلز فولي سيتد في الجلينوت فوسا، يعني
الكوندايز في الجلينود فوسا في الجوف العنابي بالعربي مثل ما تسموه او بنسميه. هو الوضعيه بتكون فيها الكوندايز ما لا بوشت باكوردز وما لا ستريند، هي فولي سيتد. فهدول الوضعيتين بيحققوا للبيشنت نوع من الدي بروجرامينج للمسل. هذا المبدا تبعها تماما. اوكي سو هي اول شيء. هلا انا بحط هالسلايد هذا لما بعطي محاضراتي، انه شو الفرق بين stabilization splint عن البايترايزنج ابلاينس. انا بشبهها كالتالي: اللي بيروح على الجيم بيعمل يعني تمرين للمسلز او ستومك مسلز، والناس كلها بتعرف التمرين اللي اسمه بلانك او بلانكينج. هذا التمرين انك انت بتثبت ايديك على الارض وبتحاول تضل فتره لحتى تشد عضلات الستومك مسلز مينلي يعني. وبعدين اوكي اذا بتقدر تتحمل اكثر من few minutes او seconds بتعتمد على الواحد وقدرته على التحمل. هذا بنسميه احنا isometric contraction للمسلز، يعني ما بتقدر العضلات تتحمله فتره طويله، وانتم بتعرفوا الشيء تماما. لذلك انا اذا حطيت الصفيحه هي رفع العضله العاديه التخينه اللي بيحطوها الناس هيك عشوائيا، انا كاني عم حط المسلز في وضعيه ايزومتريك، اللي هي اوكي هي حمت الاسنان، فصلت اسنان بعض، بس المسلز في حاله حتكون متعبه. اما الوضعيه اللي نحن بنحط فيها سنترال ريليشن هي عم تسمح بنوع من الدايناميك موفمنت للكوندايل تو بي فولي سيتد، يعني ما في سترين مطبق لا على الكوندايل ولا على المسلز. هي اللي نحن بنسميها افضل وضعيه هي نوت ايزومتريك كونتراكشن، كانك انت عم تعمل تمرين بوش اب. البوش اب بترتاح لانه شوي وبترد ترجع مره ثانيه، في فرق واضح بين التمرينين. هلا موضوع انه نعمل نحن السبلنت هي هيت كيورد اكريليك اور لايت كيورد اكريليك، او مثلا في ناس تعملها بتحب تعمل هي سيلف كيور اكريليك ماتيريال، يعني اكريل بارد عادي بيعملوا. يفضل ان تنعمل هيت كيورد اكريليك. ليش؟ لانه بتكون اقل مسامير وبتكون قويه اكثر وبتكون مور هايجينيك، لانه ما بتمتص السوائل، وهي لانه البيشنت رح يستخدمها فتره بتعرفوا، فلذلك لحتى البيشنت يضل متقبلها يفضل انه ما تمتص السوائل او تعطي اي طعم او رائحه. هلا احيانا في السكيليتال باترن تبع البيشنتس هو ممكن يحدد انه هي ممكن تكون ابر او لور، يعني احنا ممكن نختار ابر لور على كيفنا، بس احيانا لما مثلا مثل البيشنت عندهم كلاس 3 انسايزر ريليشن شيب، هون عندنا صعب كثير انه نحن نعمل ابر سبلنت، لانه ما عندنا كفايه في الاوفر جيت لحتى نعمل هذا الرامب، في لها هي علوه هيك رامب، فلذلك الافضل نعملها على اللور. اذا لما يكون عندنا كلاس 3 انسايزر ريليشن شيب نعملها اللور سبلنت. من الانديكيشنز الثانيه حاله احيانا البيريو مثلا، مثلا اذا كان عندك الابر تيث مثلا عندك فيهم بيريو بروبلم وعم يتحركوا فيهم حركه، الافضل تعمل الابر تيث. ليش؟ نحن نستفيد انه نجبر كل الاسنان مع بعضها كسبلنت كجبيره نفسها، بالاضافه انه اقل الضغط على هي الاسنان. اذا بدنا نعملها بالعكس لور والاسنان اصلا العلويه فيها حركه عم تطبق هي قوه على السبلنت، فممكن تعمل مشكله اكثر. لذلك بكون في عندنا peridontally compromised teeth مثل ما بنقول، يعني على الابرز نعملها على الابر مثلا. اوكي سو اجين نحن حكينا على انه ليش نحطها على الفك اللي بيكون فيه عليه اكثر عدد من الاسنان مفقوده، لحتى تشوفوا هون الصوره كيف نحصل على اكبر عدد من الفانكشنال كاست، الحدبات الداعمه المقابله تطبق عليها، وهذا هو مبداها، انه نحصل على اطباق متوازن بالطرفين. ومثل ما قلت لكم بتكون الكوندايز في حال استخدام الجبيره فولي سيتد. شوفوا هذا الموديل اللي عندي انا هون، احنا حطينا سبلنت كيف الكوندايز فولي سيتد بالجرينوت فوسا. شوفوا السهم شلون فولي سيتد، ما لا بوش باكوردز، فولي سيتد. لذلك قلت لكم حطيت لكم هالسلايد قبل انه موضوع بوشينج باكوردز غلط. هي الكوندايل في السنتريك ريليشن مثل ما عفوا سنتريك اوكلوجن في الاي سي بي مثل ما شايفين كيف. وشوفوا كيف بالسنتريك ريليشن فولي سيتد موضوع الدفع للخلف مثل ما شايفين هون طبعا غلط، لانه هذا مو وضعيه مريحه ابدا. اوكي في كثير نظريات حول انه يعني هي شو الميكانيزم تبع السبلنت كيف بتشتغل. هلا في ناس بيؤمنوا انه هي ممكن تكون بلاسيبو، انه مجرد حط الواحد الجبيره. طبعا هذا الكلام يعني ما بينطبق دائما على كل الناس، هي إلها فعلا ميكانيزم اوف اكشن مثبته بالبحث ومثبته بالبيبرز، وراح افرجيكم بيبرز عنها المره القادمه ان شاء الله. هي ممكن تعمل elimination of occlusal interferences، ممكن تقلل السنسوري فيدباك اللي هو جاي من البيريودونتال ريسبتورز، من مستقبلات الحس الموجوده في البيريودونتال ليجمنت.
وتغيير الكوندايز لمكان اقل البريشر عليه، بالاضافه للمسل الونجيشن بس بشكل ما له ايزومتريك مثل ما قلت لكم. كل هي نظريات بتقول انه الجبيره بتشتغل كويس عند البيشنتس. اذا هي الشغله الثانيه اللي ممكن نوصف فيها هاي السبلنت انه هي removable ideal occlusion. يعني نحن بشكل عام ما عندنا ideal occlusion معظمنا. ideal occlusion شو يعني؟ يعني انه تكون عندنا centric relation في السنتريك اوكلوجن، وهن هي الجبيره عم تحققوا ان هي عم تحط الجو بالسنتريك ريليشن، يعني البايت تبع البيشنت صار بالسنتريك ريليشن، اضافه انه يكون في عندنا anterior guidance على الكيناينز، ما في عندنا اي posterior interference. هذا تعريف الايديال اوكلوجن. هي الجبيره بتعطي البيشنت هالشيء. فانت عم تعطي البيشنت تبعك ايديال اوكلوجن ليستخدمه لفتره والمسلز فيه مرتاحه. المفترض انه هي تعمل للمسلز دي بروجرامينج، لانه ما في اي تداخلات، ما في اي انترفيرنسز او اي لود. وهذا التعريف باي ذا واي تبع ايديال اوكلوجن عرفوه رانفورد اند اتش، السيم اوثرز اللي قلت لكم عنهم ب 1983 بكتابهم المعروف هو الاوكلوجن. الجبيره مثل ما قلت لكم لها رامب مثل ما شايفين. هذا الرامب هو اللي بتحسي العلوه هي اللي حتصير عليها الجايدنس. ومهم جدا لما تقول له التكنيشن يساوي لك اياها انه تقول له كيف يصمم هالرامب هذا، ورح نحكي عنه بعدين. هلا المره الجايه رح لكم شويه ارتكلز عن documented evidence حول الجبيره هي مشان ما اطول عليكم، ورح نحكي كيف بنعمل هالسبلنت هي، مراحل عمل السبلنت هي في العياده وفي اللاب ان شاء الله في الاجزاء الثانيه. فخليكم معنا ان شاء الله. ومثل ما قلت لكم دوما اذا في اي سؤال، عذرا اذا انا ما عم جاوب عليه يعني مباشره، فممكن انه بالفيديو اللي بعده بجاوب عليه. انا عم بقرا كل الاسئله ان شاء الله. فان شاء الله نلقاكم باذن الله بالمحاضره القادمه.